جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. يا هلا بسمع الشيرة. مبروك. الله يبارك. صرنا تحت سقف واحد واخيرا. مبروك روحي. الله يبارك فيك. على فكرة كنت ناطرة هذا اليوم من زمان كتير. لك صحيح شفت لي بنت عمها؟ لا مو معقول شو قليلة ذوق. لك كيف هيك ما تركت شب من شرها ما رقصت معه؟ ولو لك عيب عليها تقول انه هذا عرسنا مو عرسها. روحي شو بدنا بهذا الحكي هلا نحن؟ ها؟ لا ولا اخوك، لك شلون بيعزم رفقاته من دون ما يقلنا؟ روحي مالك جوعانة؟ هي والله كثير جوعانة انا. صحيح على سيرة العشاء، أنا كم مرة أكدت عليك تحكي مع المطعم مشان الأكل؟ شلون هيك اليوم بينزلوه بارد؟ بكرة العالم ما عندها شغلة وعملة إلا سيرتنا.